قولي لي واحد 200 درهم غاز. 200 درهم غاز. المغرب عنده اكثر منكم. عنده الريح. روح عيش في المغرب. عنده السدود. روح عيش في عنده روح عيش السدود. عند المغاربه. وما عندوش الريح اللي عندكم. روح تعيش عند المغاربه. خاصنا نشوف شكون اللي حسن، العروسة ولا العريس. قضية راه حامضه، قضية راه واصله الرباط. واش الدجاج مالح؟ واش حيحطوا لنا عجوز؟ واش يحطوا لنا ثلاثه؟ ولا الا حطوا لنا عجوز راه نقبروا فيها. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي reaction جديد. معكم محمد امين فوزي. ان شاء الله اليوم عاوتاني كاين فيديوهات عشوائيين مما جاو، يا ديال المغرب يا ديال شي بلاصة اخرى يا ديال الجيران. المهم اللي جا بسم الله كيف ما تيقولوا. وما تنساوش subscribe، j'aime، commentaire، partager مع صحابك الا بغيتي. الله ودي والله ما كرهت الاخوان. تهلا في علاقتك مع الله، تهلا في والديك الله يحفظهم ليك، الا ماتوك الله يرحمهم يا ربي ويوسع عندك القبور. الله يرحم الوالد والله يحفظ لي الوالده. دعيو مع الوالد بالرحمة والمغفره. ما نطولش عليكم، ندوزو الفيديوهات. كيسحب لي الحياة بدات 0 0. واحد الحاجه، حنا في 2021 ياك؟ 2021. علاش من راسك بدا يقول لك الديناصورات عاشوا ملايين السنين، ملايين السنين؟ انت وين جاو الملايين؟ 2000، راه حنا 2021، 2000. ما عرفتش عمر شي واحد ما لاحظ هاد الدراري. ما لاحظتوش الدراري هاد القضية هادي؟ حنا في 1000، دابا حنا في 2026، وكيفاش الديناصورات عاشوا ملايير السنين؟ لا بصح كيفاش؟ اش هاد الحماقة الخوت؟ هذا راه هذا كيفكر منطقي 100%، تيسحب له فعلا بدات الحياة من 0 0 0 0 0 chrono. الجهل اللي باقي شي ناس ناري والله اش نقول لكم. والله الا عاد بالماس كنجيب هذا الشيء بعشوائيات، كتكون كضحك شويه، كيبان لك بحال هاد المناظر. اول حاجة الله يهدي، الله يهدي ما خلق، لان والله العظيم الخوت اي واحد دابا تيشوف فيا وتيامن بهذه القضية هذه انه يمشي يزور ولي صالح وامور بحال هكا، راه والله العظيم ما سالكه، والله العظيم راه ما مزيانه. غير بعدوا من هادشي، الله يسهل عليكم والله يرضي عليكم. راه والله هادشي راه ما غاد، راه الواحد اللي كنتاكلوا عليه هو الله، ما كاين حتى شي واحد وسيط بيناتنا، بيننا وبين الله راه ما كاين حتى شي حد وسيط، راه منا ان شاء الله سبحانه وتعالى. فالله يرضي عليكم. ما غاديش نعذر هاد السيدة ولا ما كنبغيش نعطي اعذار لهاد الشيء، ولكن تنقول الله يهدي ما خلق فقط. حيت علاش الناس تيسمعوا وكل شيء موجود، الهضرة كدور ولكن دائما تيبقى داك في الكبر ديالو انه تيشوف راسو ديما هو صحيح. الله يهدي ما خلق والله يشوف من حال الناس. هذا ما كان. شنو كدير في حياتك؟ انا بقى مريح كنضحك في الوالدة في الدار الصباح، في العشية كنضربو. كنضحك الوالدة في الصباح وفي العشية نطيفو، في العشية بعض المرات كنضحكها في العشية كنضاربو بعض المرات كنسبقوا المضاربة الصباح ونضحكوا في العشية. برك نضحك في الدراري في القهاوي صافي. حيرتي عا نضحك في عباد الله، تضحك يا ما تضحك، تبقينا ضحكه. تبقينا ضحكه. هذه الحرفة ديالي. هذا راه الحرفة ديالو هذه. اخويا شي تضحك الوالي ديالك وسير، معليش اخويا. بديت نقول لكم الخوت، الضحك راه زين، تا هو الضحك زين. ضحكوا مع ريوسكم، نشطوا مع ريوسكم، فوجوا مع ريوسكم. بعد على اين انا عاد تنشوف في الكاميرا، شوف راه تنصور معكم بعفويه فين ما كنت تنصور معكم، ومزيان تشوفوا ما وراء الهاتف ولا ما وراء الكاميرا باش تشوفوا شنو كاين، كيفاش الامور كتصور. واو ثاني هادشي. ما عرفت ديك الحركة اللي دار، هذاك باينة ما عجبوش الحال، ولكن علاش انت اصلا حاط راسك هنا؟ علاش؟ ما انا ما كيهمنيش شكون هذا ولا شكون، ما عرف. حيت كاين فيديوهات بزاف انتشروا على هذا السيد هذا بهذه الطريقة هذه، ما عرفتش اين زاوية، ما عرفتش شنو هادشي، ديك الهيت ديالهم. ولكن اخوتي راه والله هادشي نعطيكم مثال، ملك البلاد وملك البلاد عباد الله، ملك البلاد واحد تيجي يبوس لي يدو تحيدها، تيخطفها، تيخطف له يدو. الملك ديال البلاد تيخطف يدو، تيجي تيبوس الملك تيحيد يدو، وهذا وتعطيه تيبوسها تيتلمسها وكل شيء وتيمد يدو تعطيه. حشومه والله هادشي. الشيء خصو يتوضع له حد ويتم الاحترام ديال لان هادشي راه كيربطوه بالدين، والدين راه براء من هادشي. راه ما شوفوا حنا ما ندخلوش بزاف هاد الامور ديال الدين ولا يعني، حيت الا قلت شي حاجة في ديني راه غادي تبقى رقبة فوق رقبتي او على رقبتي، حيت ملي تقول شي حاجة قول شي حاجة directe مقاده. انا اللي تنقول هادشي راه ما صالحش وراه ما مزيانش فقط، point final. حتى نبوسو الدين الوالدين ديالنا، ريوس والدينا والملك براسو. راك كتشوف، وهذا كنقول حنا ملك البلاد اللي هو اعلى سلطة في البلاد وتيخطف يدو. ويلي يا صاحبي، والله حتى دارتها بصح. بوم هاكا. لا ماشي ضروري، قولي لي واحد 200 درهم غاز. 200 درهم غاز. هذا الموريتور والله الا مسخوط. هذا ما يمكنش، هذا هارب له، هذا ماشي ال concept ديالو. طلع وحده. تديري بومو. هذه 200 درهم ديال الغاز. راه باش تعرفوا راه في امريكا تيقولوا هذه الكلمه، ما حنا تشوفوها في الافلام هاد الترجمه. عجيب والله الا عجيب الخوت. هذه ظاهرة الكسوف ولا مظاهرة الكسوف؟ هادشي عند الجيران. حتى انا والله كبر الله بحال دايرين شي مظاهرة، ماشي جايين يشوفوا الكسوف. نترككم مع هذه الأجواء التي ترونها من خلفي لكي تكتشفوها أكثر. شكرا، اذا سنبقى على تواصل مع الظاهرة الفلكية النادرة والمتمثله في الجزء للشمس. نترككم دابا هذا شي مخيم وغيديو يشوفوا الكسوف. مع هذه الأجواء التي ترونها من خلفي لكي تكتشفوها أكثر. شكرا، اذا سنبقى على تواصل مع الظاهرة الفلكية النادرة والمتمثله في الجزء للشمس. صحيح والله الا مظاهرة ماشي ظاهرة. ولكن الدراري الصغار ما عليهم ذنب مساكن، الذنب على الناس اللي جايبينهم دايرين لهم هاد الحالة، الضربوات واللعيبات. اودي الله يعطي الصحة للناس في المغرب، شي وحدين اللي من اهل الاختصاص جمعوا شي وحدين ماشي منطقة. وهذا مثلا في اكادير كنت كنشوف واحد الدري محمد امين، الله يذكره بالخير، واحد الدري تبارك الله عليه جامع دراري وهذا وحط وقدام البحر وجايب لهم النظاظر ديال اللي خاصين بالشوف ديال الكسوف، تيشرح لهم الظاهرة وكذا، عاديين بحال جالسين شي جماعة. بصح والله الا راه عالم الجيران، والله الا عالم بوحدو. انا كيجي الشتاء على ما صار فيا الصيف، انا كيجي الشتاء على داكشي اللي طرا فيا في الصيف. ديك الغدايد كاملة اللي داز في الصيف يركب هذا ما باش الشيء مريح. خلينا نحس بالنعمة، خلينا نحس بالنعمة كتنزل، خليها. والله الا هو اللي عارف الوقت، قسما بالله هو اللي عارف ليها. المشعكك كل ما نوضوش كنت تفرق عليهم. اخويا كان على سبه خصو يدير عنده ديك اللعبة ديال on on off، ما كاينش ديك شوية الرودة شوية السخوليه، لا on off صافي، off كان طافي، on نوض حيد عليه بحال الضوء، سرعة الضوء داكشي. نكتة مازال في ميكتا. يا زيد واحد السيد دخل تيصلي في الجامع، هو يدو ليه السبرزيله، هو يقول شكون اللي دا السبرزيله، هو يبان ليه الامام، هو يشنق عليه، قال لي اش بغيتي؟ قال لي شكون اللي دا ليه السبرزيله؟ قال لي وانا مالي؟ قال لي انت اللي جامع الجوقانه، والله الا انت اللي جامع الجوقانه. قال لي انت اللي جامع الجوقانه، جامع الجوقه في الخير، وبعد ما جامعوش شي حاجة اخرى. اخويا دبر راسك، شوف الكاميرا ديال الجامع ولا شي حاجة، قلب اخويا شكون يداك السبردي ديالك وسير تبعو. جامعهم في الخير، ما جامعهم شي حاجة اخرى، ما جامعهم. قال لي جامع الجوقه. داير يا خويا غا على سبه. Au moins, je sais pas, ils prennent, ils rangent, automatiquement, ils le font automatiquement. شوف، ما تقوليش، ما تقوليش. Partout. Au moins, je sais pas, ils prennent, ils rangent, automatiquement, ils le font automatiquement. شوف، ما تقوليش، ما تقوليش. ما تقولش على سبه، هذه كوكا. العبلاك وقال لها بصح. جاب الله عنده الدليل بعدا مصور الحمد لله، بعدا ما تبقاش تابعه التوبة طول حياته. ناري تخلقت بالضحك. لا هذاك كيف داير مزيان. والله انا الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. اش كتهضروا بحال هكا؟ راه ما تفهمش كتهضروا بحال هكا. شوف الدنيا شحال زوينة، وانت علاش مقلق؟ ها جيتي للدنيا جبتي معاك شي حاجة، جيتي طويل، ونهار غادي تمشي عاود تاني من هاد الدنيا غتدي معاك شي حاجة، غتمشي طويل، وعلاش مقلق اصاحبي؟ وانت رزقك تكلف به الله، ما يحيدوش لك شي واحد، وعمرك تا هو تكلف به الله، وانت علاش مقلق اصاحبي؟ علاش؟ شوف الدنيا شحال زوينة، شوف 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 الدنيا شحال زوينة، وانت علاش مقلق؟ هي وانت علاش مقلق؟ والله الفيديو جا سبحان الله. نتمنى يكون جا الفيديو في وقته لشي ناس اللي هنا كيتفرجوا، نتمنى يكون الفيديو جا في وقته. سبحان الله الفيديو زوين بزاف والله العظيم، لا الهضرة ديالو ولا كيفاش كيصور بواحد العفوية، والله العظيم شكال هاد الفيديوهات هاد، والله العظيم الدنيا ما نديو منا غير العمل ديالنا قسما بالله. راه حتى حنا سبحان الله حتى في هاد الفيديوهات تردوا بالنا، حتى في الفيديو شنو تنقولوا للناس، شنو تنوصلوا للناس، الهضرة اللي غيسمعها اللهم يضحك ويسمع حاجة زوينة يضحك، ما غاديش غيدي منا شي حاجة. واش نقول لكم والله العظيم كما قالها، والله راه الدنيا قصيرة واستغلها وانت ناشط فرحان مع سيدي ربي، كون علاقتك زوينة مع الله، مع والديك، مع خوتك، مع اهلك، مع احبابك. ما نديو معنا غير العمل الصالح والله العظيم الاخوان. الله يحسن خاتمتنا والله يدينا في الضوء هذا المكان ويرزقنا الجنة ويجمعنا مع الحباب. وانت علاش مقلق؟ وانت علاش مقلق؟ الخير مولاها ربي، غير جبد ليه المغرب وهو يكعى. لما نتكلم على عدد السدود، ارتفع من 14 سد الى 74 سد في الجزائر. باش نفهموا مليح، وهذه ما جاتش باطل. المغرب عنده اكثر منكم، عنده الريح. روح عيش في المغرب، عنده السدود، روح عيش في، روح عيش عند المغاربة. وما عندوش الريح اللي عندكم. روح تعيش عند المغاربة. لا ما نعيش عند المغاربة، انا جزائري اكثر منك. اسمع، لا تعطيني مثال ببلد المخدرات. نعم، يبني لنا ويبني بلد المخدرات، ولكن دار السدود اكثر منكم. دار تونس خير منكم، عندها الديمقراطية. نتحدى عنده الريح. انا لما الله يشافيه. دابا عاد كنا كنهضروا على السيد، شوف الهضرة اللي كيقول، غادي نجيبوها ونقولوا له رخيها صاحبي، الدنيا راه زوينة، رخيها صاحبي، راه ما رخي على نفسك، حيد منك المغرب من هنايا. ويلي واش اللي جبد له المغرب يتعصب؟ مشكلة صاحبي، رخيها، respire respire، قول استغفر الله، قال جبد المغرب ويصعر. قالوا انا جزائري اكثر منك، وشو دابا كيقولوا جزائري اكثر منك، وكيقول لك المغرب عنده وعنده وعنده. الاعتراف بالانجازات وبشي حاجة زوينة، ماشي ما عندها، ماشي شي، ماشي عيب. واش هادشي غير هكاك زعما ولا كيفاش؟ واش قاعدة ولا هرمونات ولا شنو هو هادشي؟ هذاك الشيء كامل عطاه غير العزلان. ما فهمتش انا البلان، والله ما فهمته صراحة. واش يمكن طالع له منه الدم ولا شي حاجة، داك الشيء علاش ما كتقلبهاش بزاف، غتكون طالع عليها الدم من جهته، الله اعلم. عرفتي دابا تشوف الفيديو، واو، مول الطاكسي مضارب مع واحد عطاه 50 درهم وانا كنتسناه يسالي باش نعطيه 100 درهم. واش عباد الله دابا حنا ما بقيتش، انا ما بغيتش نفهم هاد البشر. واش اصاحبي سايق الطاكسي خدام في البنكه، الله يهديكم اصاحبي، جيب غير 20 درهم، يبني 20. واش عباد الله؟ شوف طاكسي بالاحترام، عندك 50 درهم معليش طلع بلا ما تقول. عندك 100 درهم الفوق، 100 درهم 200، ما كاينش فوق 200 الوراق. السلام عليكم. قبل ما تطلع عندك بعد الصرف ديال 100، عندك بعد الصرف ديال 200، اي زيد طلع. ما تطلعش ديك الساعة، ما تشد، ما تحاولش وتسد الباب وانت مازال ما هضرتيش معاه. في الشرجم غادي بلاصة فلان فلاني، ايه عندك بعدا 100 الصرف ديال 100، ايه لا صافي. هو اصلا غادي يبغي يطلعك، حيت هو غادي يدبر على الصرف، غادي يدبر على الصرف، هو خصو يدوز نهار ولا كان مازال محتاج. اما باش تطلع انت، انا معاه صراحة انا مع مول الطاكسي زعما، لا تتوصل عاد تجبد له 200، راه مني وجبد الخوت، منين يجيبك الصرف؟ غنصدق قايل لك صافي غير سير، منين يجيبك الصرف؟ ما عدا الا انت كنتي ناوي باغي تطلع باش في الاخر ما تلقاش عنده الصرف، يقول لك صافي سير الله يسامح. صافي من الاول السلام عليكم، عندك الصرف ديال 200، عندك الصرف ديال 100، واخا زيد طلع. الله يخليك. علاش غديو ليا بنتي؟ فيها الحبس. علاش كيفاش فيها؟ علاش غديو ليا بنتي؟ الله يخليك، دوزتك بطلع في كلشي. لا ما ديوش ليا بنتي، الله يحفظك الوالدين عافاك. عرفتي فاش تتعطى شي حوايج اللي ماشي مواليها والله العظيم. الله يخليك. علاش غديو ليا بنتي؟ فيها الحبس. كتسد معاه الباب. هذا الفيديو شفته، ولكن ثاني مرة تشوفه تتبقى تقول والله العظيم الا شي حوايج تتعطاو لشي ناس ما عندهم حتى شي علاقة بداك الشيء، و بعد ما تولوا شي مخرجين تيجيبوا شي وحدين غير باش des influenceurs، غير باش زعما ال followers ديالهم هذا غير باش يشوفوا ولا صح، ما تيهموش ال qualité ديال الفيلم ولا ال qualité ديال المسلسل. سير شوف لك اخويا الناس هوليوود ميريكان كيفاش الممثلين تيكونوا واقفين، كتجيب واحد على وديت باش ال followers وشي حاجة كل مرة واش كتوقعوا في هذه الحلقة، واش كتوقعوا في سميرة ولا فاطمة شنو غدير اليوم. هاي اللي ايه الهنود ولا الهنود شنو غيدير هذا؟ خطم bye bye. والله الا عندهم واحد الثقة في النفس راه ما يمكنش. والبوليود حتى هي خارجه عليهم، عرفتي معيشاهم في واحد الوهم، معيشاهم في واحد الخيال راه عجيب والله العظيم. دابا والله الا الافلام ديالهم تفرجنا وعشنا معاهم ايامات شاروخان كاجول وهذيك الرباعه كاملة شحال هذيك، ودابا ولا غير البعر، سمحوا لي هاد العبارة، ولا غير التخربيق، ولا غير الميوعه، ولا بزاف ديال الحوايج. شحال هادي كنتي كتفرج، كنتي 3 السوايع كتبقى تفرج، اما دابا كتفرج غير في التخربيق. يعني وقدام هاد الناس وتيشوفوا فيه واو، وتينوض بكل ثقة بالنفس، yes خطم bye bye. صراحة كون كنت انسان، واش انت مع ولا ضد الصراحة كون كانت انسان اننا نصوروا في العراسات؟ يا الغدار بدا. لا من حقي نصور، انا داخل نتفرج ونحيح ونصور مع راساتي. لا ما عندهمش حق يقول لي ما تصوريش، انا جاي نصور العروسة واش خايبة ولا زوينة ولا حي العريس واش قصير ولا خايب ولا عوج ولا مشندل. خاصني نشوف شكون اللي حسن العروسة ولا العريس. قضية راه حامضه، قضية راه واصله للرباط. واش الدجاج مالح، واش يحطوا لنا عجوز، واش يحطوا لنا ثلاثة، ولا الا حطوا لنا عجوز راه نقبروا فيها. هذا message، هذا message زوين. بعد الناس اللي كيفكروا يديروا العراسات البخ والتخربيق وهذا، اخويا خليك عرس عادي بسيط، سير اخويا انت لدارك، جيب صحابك، شوف شنو دير، جيب مسمعين والله ما عرفت شنو دير، شوف المراة ديالك شنو تبغي دير مع صحاباتها مع الاهل ديالها فقط. عشيوه هنا عشيوه هنا، واحد ينوض يهضر يقول لك النصيحة ويقول لك ديروا عندك وهذا وتهلا وديروا كذا. السلام عليكم وعليكم السلام، وسير دير مرتك لدارها صافي. اما هادشي ديال الجيب الجوق التخربيق العرس الروينه الكحله، جيب دخل هادي طلع هادي، وفي الاخر الراجل كذا والعروسه كذا. وانا خويا علاش تشوف لي عروستي اخويا؟ ما تشوفي لا انت لا الاخر، اي واحد ما تشوفش لي اخويا عروستي، خليها ديالي انايا. علاش تشوفها؟ حيدها لي بعد اصاحبي، دير لي صاحبي مشاكل. ثم تنهد وقال ما لي انا هو حياة. كثروا عليا البنات جيبوا لي. مالو هو حياة؟ جيبوا له حياة. وديت لو بغيتي الحياة سير دق على باب دارهم، سير عند باه وشوف شنو دير معاه. الخوت شكرا بزاف الناس اللي وصلوا لهاد ال partie في هاد الفيديو هذا، شكرا لكم بزاف، وشكرا على les commentaires ديالكم في الفيديوهات اللي فاتوا، على les j'aime ديالكم، والناس جداد مرحبا بكم والف مرحبا. ما تنساوش j'aime، commentaire، partager مع صحابك، والمهم انك تشترك في القناة باش دائما يوصلك الجديد. فعل زر الجرس الله يسهل عليك باش الا بغيتي تتبعني مازال غيجيو الفيديوهات من بعد ان شاء الله. تهلاو في راسكم بزاف، وتهلاو في علاقتكم مع الله عز وجل، تهلاو في والديكم، كونوا مرضيين الوالدين اللي ماتوا ليه الله يرحمهم يا ربي ويوسع عندك القبور، الله يرحم الوالد، دعوا مع بالرحمة والمغفرة، الله يحفظ لي الوالدة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الله.